السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Welcome to the second lesson in our series. إذا مرحبا بكم في الدرس الثاني من سلسلة تعلم الانجليزية للمبتدئين. الدرس ديالنا اليوم هو الدرس الثاني، إذا هو التحية ولا كيفاش كنعطيو التحية. In English we say greetings التحية. إذا غنبداو بالتحية بالنسبة للشيء العام ولا بالشكل العام. شنو كنقصدو هنا بالشكل العام؟ بمعنى التحية اللي ما مرتبطش بواحد الوقت، كنقولوها في أي وقت بغينا، ما عندناش مشكل. تقدر تقولها في الصباح، في الليل، في النهار، فوق ما كنتلاقاو شي واحد ما عندناش مشكل. هاي حسن، how is it going؟ how is it going؟ إذا هنا شنو كنقصدو؟ مرحبا حسن، كيف تسير الأمور؟ كي داير بالدارجة، كيف الحال إلى غير ذلك. نعاودها لكم وانتم تتبعوا معايا. هاي حسن، هاي حسن، how is it going؟ عندي سؤال. إذا how is it؟ شوفوا هذه صعيبة شي شوية. is it how is it going؟ how is it going؟ great thanks. how about you؟ إذا great thanks. how about you؟ great يا عظيم، لا ممتاز، هنا نقولوا ممتاز. great thanks. how about you؟ بمعنى ملي كتكون بخير وما عندكش حتى شي مشكل كتقولوا great thanks، كتشكروا شكرا. great thanks. علاش قلنا شكرا؟ لأن سول. great thanks. how about you؟ وماذا عنك؟ هذيك how about you هذاك ليكسبرسيون كامل حنا ما كيهمناش دابا نعرفوا كل واحد شنو كيعني. كيهمنا نعرفوا شنو كان يعني. ملي نكونوا بغينا نهضروا مع شي واحد كنقولوا له how about you. هو سولنا نفس السؤال بلا ما نعاودوا نطرحوا له عاوتاني هاي حسن how is it going. نقول له how about you. اوكي، وماذا عنك. اذا غادي نعاود هذا الديالوج، هذا الاكستشانج. هاي حسن how is it going؟ great thanks. how about you؟ good. إذن في الصباح ملي كنفيقو الصباح تلاقينا بشي واحد، وهنا بغينا نأكدو التحية ديال الصباح. good morning Mr. Clinton. good morning هاديك تجي ما كنطقوهاش. good morning Mr. Clinton. how are you؟ good morning Mr. Clinton. how are you؟ إذن صباح الخير مستر كلينتون، كيف الحال؟ كيف حالك؟ how are you؟ كيف حالك؟ I am fine ماشي فين، ماشي I am فين. I am fine Jack. I am fine Jack. thank you. I am fine Jack. thank you. أنا بخير جاك، شكرا لك. نعم. good morning Mr. Clinton. good morning Mr. Clinton. how are you؟ I am fine Jack. thank you. دابا غندوزو العشية المساء. نقولوا العشية يعني اللقاء اللي كيكون من بعد الزوال حتى الفوق. good afternoon Sandra. how are you؟ good afternoon Sandra. how are you؟ good afternoon. good afternoon Sandra. how are you؟ نعاودها. good afternoon Sandra. how are you؟ pretty good. thanks. how are you doing؟ pretty good. كانت غادي ماشي مشكل. pretty good. thanks. how are you doing؟ حنا غنحاولو نطبقها غير بالتي حاليا تنتعلمو مزيان. غنعاودها. good afternoon Sandra. how are you؟ إذا عندنا مساء الخير ساندرا. مساء الخير هنا كنقصدو بها العشية ماشي الليل. good afternoon Sandra. how are you؟ pretty good thanks. جيد شيئا ما، يعني كاين شوية د المشكل. pretty good thanks. بحال حنا ملي كتقول له بخير بمعنى كاين المشكل. pretty good thanks. how are you doing؟ اوكي، بمعنى كيف حالك أنت أيضا.
how are you doing؟ كيف تسير الأمور معك؟ إذن good afternoon Sandra, how are you؟ pretty good, thanks. how are you doing؟ إذن إحنا كنسولو قلنا له good afternoon كي داير؟ pretty good الجواب ديالها pretty good thanks. غادي تعاود تسولنا how are you doing بمعنى خصنا نعاودو نجاوبو حنا إما fine ولا good إلى غير ذلك. أوكي. إذا هنا ملي كنقولو pretty good بمعنى شي شوية مزيان ماشي 100% يعني 80% وصافي. دابا غنمشيو لليل اللقاء اللي كنتلاقاو في الليل يعني من المغرب للفوق إلى غير ذلك. good evening Mrs. Jackson. good evening مساء الخير. good evening Mrs. Jackson. هذيك Mrs. Jackson السيدة جاكسون. good evening Mrs. Jackson. هي شنو جاوبت؟ hello Miss Austen. hello Miss Austen. how are you؟ أهلا أنسة أوستن كيف حالك؟ how are you؟ hello Miss Austen. how are you؟ الجواب ديال ميس أوستن هو I am okay. I am okay. Thank you. I'm okay. Thank you. نعاودهم بثلاثة. الأولى good evening Mrs. Jackson. hello Miss Austen. how are you؟ I'm okay. Thank you. حاولوا تصنتوا ديروا بوز للفيديو عاودوا تصنتوا لها مزيان تضبطوها. إذا دابا غادي ندوزو للتايتلز ما يسمى بالألقاب. ما عندناش ربما يكون المصطلح ماشي هو هذاك. غادي نحاول نشرح شنو كنقصد بهذا تايتلز. بالنسبة لميس الأنسة ملي كنبغيو نوصفو ولا بغينا نهضرو مع شي بنت مازال ما مزوجاش كنقولو لها ميس الأنسة فلانة. وإلا كانت السيدة متزوجة غنقولو لها ميسيز كتكتب هذيك MRS وعندنا نقطة ولكن كنطقوها ميسيز. السيدة بالنسبة بغينا نحترموها يعني رغم أن حتى ميسيز راه الاحترام غير فوقاش كنستعملو ميز ملي ما كيكونش كيهمنا واش السيدة مزوجة ولا لا ولا حنا ما كنكونوش عارفين بحال ملي كنكونوا كنهضروا مع شي مديره ديال شي بنكه ولا شي شركه الى غير ذلك كنقولوا ميز جاكسون بمعنى انا ما عارفهاش. الا قلت لها ميسيز غيكون مشكل قلت لها ميس يقدر يكون مشكل لان ما عارفش شنو كاين. باش نخرج من باب واسع كنقول ميز جاكسون. وبالنسبه للراجل كان دري صغير ولا طفل ولا متزوج الى غير ذلك كنقولوا مستر. إذا تنطقوها مستر وعقلوا MR نقطة ميز نقطة ميسيز نقطة وميس ما كايناش نقطة. اوكي ميس جاكسون ميسيز جاكسون ميز جاكسون ومستر جاكسون. اوكي نعاودهم هادو كيتسموا الألقاب دايما كيكونوا مع الاسم العائلي ما يمكنش يكونوا مع الاسم الشخصي إلا في حالة واحدة إلا كاين هذاك الاسم الشخصي والعائلي يعني كاينين بجوج. ما يمكنش تقول مثلا بحال حنا كنقولوا ميس خديجة ولا ميسيز فاطمة إلى غير ذلك لا غنقولوا ميس جاكسون ميسيز جاكسون ميز جاكسون مستر اتسيترا. إذا دايما خص يكون هاد الألقاب هادو كيكونوا مع الاسم العائلي ماشي الاسم الشخصي. دابا غندوزو بعض المحادثات باش نضبطوا هادشي كامل اللي قرينا سواء في الدرس الاول وفي هذا الدرس هذا. then conversation number 1 غنقراها ومن بعد نشرحوها. excuse me are you أحمد الأمراني؟ excuse me are you أحمد الأمراني؟ no I am not he is over there. no I am not he is over there. oh I'm sorry. oh I'm sorry. هنا I am ماشي سوري. أنا عاودتها لكم راه قلتها لكم في الفيديو الأول. I'm sorry. إذا بالنسبة للأولى excuse me هي أستسمح هي اسمح لي.
ماشي سمح لي حيت درت شي خطأ، لا، سمح لي يعني كنستعملوها ملي كنكونوا بغينا نجبدوا الانتباه ديال شي واحد. excuse me are you أحمد العمراني؟ هل أنت أحمد العمراني؟ no I am not. لا لست هو، ولا أنا لست هو، إلى غير ذلك. ليسونسيال هو أنه كيقول له ماشي أنا هو هذاك اللي كتسول عليه. no I am not. he is over there. he is over there. he is هذيك هي هو. he is over there. إنه هناك. هذيك over there كلها هناك. مازال غادي نعاودو نرجعو لها من بعد شنو كنقصدو ب over و there. ولكن دابا شنو بغيتكم تضبطو أن ملي كيقولو he is over there كيقولو إنه هناك. أو I'm sorry أنا متأسف. هنا قال له سمح لي لأن دار خطأ، ولكن في الأول راه مكانش خطأ. أوكي. إذا هذا بالنسبة ل conversation number 1. دابا غندوزو ل conversation number 2. إذا محادثة ثانية. عندنا جانيت مع جيمس كيهضرو. جانيت James this is your book. James this is your book. إذا هنا سؤال James يعني بعد James this is your book. Oh thank you. You're in my class right? Oh thank you. شكرا جزيلا. You're in my class. هل أنت في قسمي؟ أنت you're in my class يعني أنت في القسم ديالي. right صحيح. هذيك right هي صحيح. شوفوا كاين هذيك جي اتش right ما كنطقوهاش هنا غير هنا، وهادو من بين الامور اللي صعيبه شي شويه في اللغه الانجليزيه، ولكن الا تبعتوا معايا مزيان ما غاديش يكون مشكل ان شاء الله. اذا هنا ما كنطقوهاش جي اش في هذه اللحظه هذه ما كنطقوهاش، كنقولوا right right. you're in my class right. you're in my class right. أنت في قسمي صحيح. yes I am. نعم أنا كذلك يعني أنا في القسم ديالك. yes I am. yes I am. I am Janet Johnson. I am Janet Johnson. أنا هي جانيت جونسون. أوكي. إذا هذا بالنسبة للكونفرسيشن نمبر 2. غادي نعاودها من الأول باش نضبطوها. يلا عاودوا معايا. James this is your book. Oh thank you. You're in my class right? Yes I am. I'm Janet Johnson. Good. دابا غادي نشوفو محادثة ثالثة. So we have conversation number 3. Hey Ahmed, this is Janet. Hey Ahmed, this is Janet. She is in our class. Hi Janet. Hi Ahmed, nice to meet you. إذا هنا شنو وقع؟ عندنا جوج كيهضرو وواحد كيقدم السيدة الثالثة. إذا هاي أحمد. هنا أنا هضرت مع أحمد. شنو قلت له؟ هاي أحمد this is Janet. أنا قدمت له جانيت. هاي أحمد this is Janet. هذه هي جانيت. هاي أحمد this is Janet. She is in our class. In our English class. She is in our English class. إنها في قسمنا للإنجليزية. هي في القسم ديالنا ديالاش ديال الإنجليزية. She is in our class. In our English class. نعاودها. She is in our English class. إنها في قسمنا للإنجليزية. هنا أحمد غادي يهضر مع هاي جانيت. وجانيت غتجاوبو هاي أحمد nice to meet you. إلا بغينا نزيدو في لا كونفرساسيون غادي يقولها هو عاود nice to meet you too كيما شفنا في الفيديو اللي داز. هاي جانيت. هاي أحمد nice to meet you. إذا نعاودو مرة أخرى تصنتو مزيان وتبداو معايا. هاي أحمد this is Janet. She is in our class. Hi Janet. Hi Ahmed. Nice to meet you. Nice to meet you. إذا good. إذا دابا شفنا ثلاثة ديال الكونفرسيشنز. غندوزو لبعض الأشياء في القواعد. إذا عندنا واحد الفعل سميتو بالعربية هو كان، ولكن بالإنجليزية هو verb to be. عندنا واحد المشكل إلا شفنا أن عندنا هذا الفعل كما كتشوفوه بالخضر يعني في الإنجليزية، ولكن ما كاينش في العربية. ماشي ما كاينش الفعل،
ما كيتستعملش في هاد الاماكن هادو فاش كيتستعمل في الانجليزيه. في الانجليزيه عندنا جمل اسميه ما عندناش فيهم المشكل، ولكن في الانجليزيه خصنا ضروري يكون فعل. اذا غنبداو I am إبراهيم البخاري. أنا إبراهيم البخاري. I am إبراهيم البخاري. You're in my house. أنت في منزلي. She's in our house. She's in our house. هي في منزلنا. He's over there. إنه هناك. It's a book. إنه كتاب. إذا دابا بدينا غير بالسينجولار بمعنى بالمفرد ديال الفيرب تو بي، وعندنا الضمائر. عندنا I ضمير المتكلم، you ضمير المخاطب، she ضمير الغائب المؤنث، وهي ضمير الغائب المذكر، و it لغير العاقل سواء كان جماد أو كان حيوان إلى غير ذلك. المهم لغير العاقل. ملي يكونوا هادو على من كنهضرو إذا كنستعملو واحد في هادو. I am مازال غادي نشوفو يعني لا فورم الأخرى ديالو. دابا غادي نشوفو غير هادي بعدا نفهموها مزيان. I am إبراهيم البخاري. نتوما غتحاولوا تحيدوا تستعملوا أسماء أخرى عندكم. You're in my house. My house هي المنزل. You're in my house. You're in my house. She's in our house. هذيك our هي منزلنا، هذيك my هي منزلي، ديك الياء ديال النسبة my house، ولكن our هي منزلنا بمعنى عندنا الجمع كنهضروا علينا حنا. He's over there. إنه هناك. It's a book. إنه كتاب. أوكي. إذا دابا غادي ندوزو يعني ديروا بوز ملي تلقاو بحال هاد القواعد، بقاو ديروا بوز كتبوهم وعاودوا تبعوا في الفيديو. غادي نشوفوا بعض الأشياء اللي جات في هاد الشيء اللي درنا دابا. بالنسبة دابا غادي يكون عندنا أسئلة إلى غير ذلك، ولا ملي كتكون عندنا لا نيغاسيون. هل أنت السيد مايكل جونسون؟ Are you مايكل جونسون؟ Are you مايكل؟ شوفوا هذيك راه كتكتب ميشايل، ولكن راه كتنطق مايكل جونسون. Are you مايكل جونسون؟ Yes I am. إلا كنت أنت هو مايكل جونسون غتقول له Yes I am. نعم أنا هو. Yes I am. وإلا كنت ماشي هو مايكل جونسون غتقول No I am not. سؤال آخر How are you؟ I am fine. إلا كنت بخير غتقول I am fine. How are you؟ شوفوا كيفاش كنطقوا ديك How are you؟ كلشي كاينه لا ليزون بمعنى كتجمع ديك How are you؟ I am fine. اوكي good. دابا ندوزو بالنسبه لهادشي اللي شفنا في الجرامر. بالنسبه للفيرب تو بي قلنا كاينه I am ولا I am، you're ولا you are، his ولا he is، she's ولا she is، it's ولا it is. إذا كاين الأول هذيك am your etc كتسمى contraction. مازال غادي نشوفو التعاريف هادو حتى من بعد، دابا غير نضبطو بعدا نهضرو شوية. إذا وفي الجهة الثانية كاين الفعل مكتوب كامل. فبزاف ملي نكونو كنهضرو كنديرو الجزء الأول بمعنى I am ولا you are ولا you're ولا his she's it's etc. كما العادة ديرو بوز كتبو هاد القواعد وندوزو next. دابا عندنا تمرين. إذا غنديرو هاد التمرين هذا، غنختارو إما is ولا are. غنقرا الكونفرساسيون نتوما تبقاو تختاروا شكون فيهم. إذا في الأول إلا شفت راه عندنا الاختيار، جاوبنا على الأولى باش ديرو الأخرى. حميد Hello Janet. How are؟ عندنا how is ولا are you؟ إذا عندنا how are you. Janet إما تقول she's ولا I am fine thanks. وفي الأخرى غادي نقولو I'm sorry ولا it's sorry. What's your name again؟ حميد. His it's حميد مغربي. That's right حميد. This واش غيقولو this is Stephen King ولا this am Stephen King.
واش غيقول he's my friend ولا she's my friend؟ هنا كنهضرو على ستيفن كينغ. واش he's بمعنى مذكر ولا she's مؤنث؟ Hi Stephen. واش نقولو I'm nice to meet you ولا it's nice to meet you Stephen؟ nice to meet you too. إذا خذوا واحد 4 دقائق ديروا بوز الفيديو وعاوتاني نشوفوا التصحيح. اوكي، إذا نشوفوا التصحيح دابا. بالنسبة عندنا جانيت I am، من بعد عندنا I'm sorry. What's your name again؟ حميد. It's حميد، إنه حميد، لأن كنهضرو على الاسم مكنهضروش على الشخص. It's حميد، حميد مغربي. That's right حميد. This is Stephen King. This is Stephen King. كنهضرو على ستيفن كينغ يعني كاتب أمريكي، غنقولو is لأنه مذكر وعندنا غائب، إذا he is ستيفن كينغ. He's نفس الشيء، he's my friend. هنا راه نفس الجملة عاودناها، هذيك my friend كتنطق my friend صديقي my friend. Hi Stephen. It's nice to meet you. It's nice to meet you. اوكي، والجواب الاخر nice to meet you too. ما يمكنش نقولوا I am nice to meet you لان كنهضروا على الصدفه ولا اللقاء هو اللي جيد اننا نتلاقاو، يعني يسعدني هذا اللقاء ماشي يسعدني انت ولا انا الى غير ذلك. then it's nice to meet you. nice to meet you too. good. اذا هذا بالنسبه لهذا الشيء. دابا غندوزو لبعض الاشياء اللي كتهمنا. اذا عندنا numbers الارقام، غنقراو غير حتى ل 10 ومن بعد غنكملو. then 0 1 2. شوفوا كيفاش كتكتب وشوفوا كيفاش كتنطق. 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10. good. نعاودو مرة أخرى. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. good. إذن هادو أرقام من 1 حتى ل 10. حاولوا أنكم تضبطوهم بالنسبة يعني واحد يومين ولا 3 أيام تكونوا ضبطوهم. دابا وصلنا للنهاية. عندنا saying goodbye فيها 1 مع 2، يعني saying goodbye يعني إلى اللقاء، كيفاش كنودعو الإنسان. إذا نقدر نقولو أراك لاحقا أحمد، بمعنى see you later أحمد. لاحقا later. see you later أحمد. إلى اللقاء سارة. باي باي سارة. باي باي سارة. see you tomorrow أحمد. أراك غدا أحمد. نتشوفو غدا أحمد. see you tomorrow أحمد. ولا باي مستر لمراني. إلى اللقاء سيد لمراني. باي مستر لمراني. ديرو بوز عاوتاني وكتبو هادشي هذا وغندوزو ل next. next بمعنى الموالي. دابا عندنا saying goodbye بالنسبة ل number 2. goodbye have a great weekend. إلى اللقاء نهاية أسبوع سعيدة. هادي كنقولوها نهار الجمعة ولا نهار السبت اللي كنبغيو نبداو شي واحد. goodbye have a great weekend. weekend هي نهاية الأسبوع. great هي سعيدة هنايا عظيم، لكن هنا كنقصدو بها سعيدة. have a great weekend. إذا هذا إكسبرسيون كامل، مبغيتكمش تبقاو تفرقوه وتقولوا ما عرفناش هادي. goodbye have a great weekend. thank you. you too. thank you. شكرا. you too. ولك أيضا، بمعنى حتى أنت have a great weekend. هنا good night Mrs. Johnson. good night Mrs. Johnson. ليلة سعيدة سيدة جونسون. goodbye Miss Clinton. goodbye إلى اللقاء Miss Clinton. have a good evening. have a good evening يعني مساء سعيد. have a good evening. evening هو المساء. have a good evening. إذا وصلنا للنهاية ديال هذا الدرس. إلا عجبكم ديروا سبسكرايب وشاركوا القناة مع الأصدقاء ديالكم، وإلا عندكم شي سؤال شي حاجة ما فهمتوهاش خليوها لنا في التعليق، وإن شاء الله غادي نردو لكم في القريب العاجل. وحنا بدورنا نقول لكم goodbye, see you next time.